اليوم غادي نوجدوا واحد الكفتة، ولكن ماشي بحال الكفتة ديال العيد. هذه كفته نباتيه بالعدس، ماشي غير بنينه، راه زوينة للصحة وساهله. اجي نوريك المكونات ديال الكفتة النباتية ديال الغابة. اولا عدس مطهو ومصفى، هنا كاسونس. ثانية بصله مشلضه مزيان. ثالثة شوية ديال المعدنوس مفروم. رابعه شوية الكمون والبزار وتحميره. خامسا شوية الخبز محكوك او الشوفان. وسادسا شوية زيت الزيتون. وصافي غادي نرجعوا العدس شي حاجة تشهي. دابا نبداو الخدمة الصح. كنهرس العدس مزيان حتى يولي بحال العجينة. شوية كمون، شوية التحميره، الملحة، الثومه، القزبور والمعدنوس، وغنديروا شوية زيت الزيتون والخبز محكوك باش يتماسك. ايوا دابا بدات الكفتة كتبان. خاصنا نكونوا ناعمين مع العجينة، ديرها في دويك كوير وفي صبط، وها الكفتة ديال النبات بدات كتوجد. واخا نباتيه دايرة بحال الكفتة ديال العيد. شوف كيفاش كتحمر بحال شي قرص ديال الذهب. راه النكهة كتجي من القشرة هادي، ماشي غير من الداخل. هادي ماشي غير كفته، هادي لوحة فنية صاوبه من العدس والحب. الا ما صورتيهاش قبل ما تاكل راك خسرتي. واعرة هاد الكفتة، واخا نباتيه فيها نكهة بحال شي سر قديم ديال الغابة، خاصها تدخل التاريخ. ايوا الا عجبتكم هاد الكفتة ديروا واحد like، راه ماشي بحال اي كفته. وما تنساوش تشاركوا في القناة، حيت كل وصفه جاية اغرب من اللي.